السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا على الاخر وبخير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. المهم كما كتشوفوا النهار ان شاء الله غندير معكم خبيزات فنين ساهلين معمرين هكا الكوتي ولا العشاء ولا الوقت اللي يعجبكم. وان شاء الله رمضان قريب. كما كتشوفوا درت 2 كيسان ديال الطحين، الملحه، نص معلقه ديال الخميره، نص معلقه ديال العسل، والبيض ديال البيض يعني ماشي بيضه كامله. ودابا كنفزق العجينه باش غنبقى نعجن. تعجنوها غير دغيا ماشي ديك العجينه تعلكوها بزاف. يعني غتشوفوا معايا الطريقه اللي غندير غتسهل علينا الخدمه. غتجي العجينه مورقه ان شاء الله، غيجيو فنين هاد الخبيزات. يعني هاد الخبيزات كل واحد الطريقه ديالو، ولكن انا جبت لكم واحد الطريقه اللي ساهله وكيجيو خبيزات ديالهم مقرمشين وفنين. يعني حتى الدراري الصغار يعجبهم وكتجيهم ساهله الماكله. كما كتشوفوا العجينه انا غير جمعتها بحال هكا بالماء عادي بحال اللي كنعجنوا ديما العجينه. المهم كما كتشوفوا كنعاود نجمعها، حيت درت ليها شويه الزيت باش من نديرها في البلاستيكه ما تلصق لياش في البلاستيكه كما كتشوفوا بحال هكا، وكنخليوها ترتاح. ودابا غندوزو باش نحضروا العماره ديالنا. كما كتشوفوا عندي الدجاج، عندي الفلفله 2 الوان، عندي بصيله، عندي زيتون مقطع، وعندي الشعريه اللي كنعمروا به الخبيزات. ودابا ان شاء الله غنوضو باش نبداو نشحروا البصله ديالنا. هنا في اوروبا البصله شويه عندنا قاصحه، خصها ضروري شويه تشحر في الاول باش عاد كطرخى لينا. عندك البصله والفله كيكونوا عندنا قاصحين صراحه، ماشي بحال ديال المغرب دغيا كيطيبوا. ودابا غنزيد عليها الفلفله اللي قطعت كما كتشوفوا، قطعوه شويه يكون رقيق حيت العجينه ديالنا يعني غنرقوها باش كيجيونا فنين باش ما تقطعناش من بعد العجينه. دابا كما كتشوفوا زدت الفلفله الاخرى يعني 2 الوان. الا عندكم غير لون ديروه، لي ماشي ضروري يكون 2 الوان بحال هكا. وكنحاولوا نشحروها مزيان، عاد كنزيدوا عليها من بعد الدجاج. المهم ضروري مليحه، قد ما شحرنا بالمليحه كتجينا الماكله لذيذه. المهم كنبقى هكا حتى كنحس بها تشحرت مزيان الفلفله، يعني ما بقاتش قاصحه بزاف. وكنزيد الدجاج ديالي اللي قطعته حتى هو طريفات هكا مربعين، كيجيو فنين بحال دابا هكا. هاد الدجاج هكا باش كيجي هكا طريفات هكا مربعين كنحشي في كونجيلاتور كيقصح شويه وكنجبدو، يعني كنكون شريتو ديجا من قبل وكنجبدو كنقطعو كيجي هكا طريفات مقادين. المهم كما كتشوفوا معلقه ديال التحميره، ومعلقه نص معلقه ديال الكمون، ونص معلقه ديال البزار، وشويه د المعدنوس مقطع حتى هو رقيق. ودابا كنشحرو ثم بقى لي دابا غير الدجاج يطيب. ضروري خصو يطيب وما يكونش في المقله، ما يكونش الماء نهائيا، يعني ما تكون هاد الخضيره ما نخلوش فيها الماء نهائيا. كما شفتوا وريت لكم الزيتون، ولكن انا ما درتوش حيت كاين واحد مولادي ما كياكلش الزيتون في الخبيزات بحال هكا. هذاك الشيء فضلت قلت من الاحسن ما نديروش باش هو ياكل معنا. المهم كما كتشوفوا درت دابا الشعريه. انا الشعريه ما كنديرش بزاف صراحه باش ما كنحش غير بالشعريه كناكلها، كندير غير القياس غير شويه بحال هكا، كتجي خفيفه كتجي زويونه. الناس اللي كياكلوا الحار يزيدوا شويه الحار كيجيو فنين الخبيزات بالحار. كما كتشوفوا كنوريكم المقله ما فيهاش نهائيا الماء، يعني نشفت من الماء. دابا غنرجعوا العجينه ديالنا من بعد ما ارتاحت، يعني خليتها في بلاطيكه ارتاحت مزيان وتحلات ليا العجينه، يعني كيما تقول علقتها بيدي. يعني البلاستيكه كتعاون صراحه. الناس اللي ما عندهمش الوقت من الاحسن كدير في بلاستيكه وتخليها كترتاح على خاطرها وكتجي العجينه رطبه كما غتشوفوا معايا. ضروري ديروها في بلاستيكه ولكن دهنوها في الاول بالزيت باش ما تلصق لكمش في البلاستيكه. كما كتشوفوا اللي كتنحى ساهل بحال هكا. شفتوا العجينه كي جات رطبه. حتى الخبيزات ديالنا ان شاء الله كما غتشوفوهم من بعد غيجيو مورقين ورطب كما كتشوفوا. شتي العجينه كي جات، يعني ليكم نتوما العجينه ليكم نتوما الاختيار، ديروا الدوبل ديروا قد هادشي على حسب شحال بيكون في الدار. كما كتشوفوا كنعاول باش كنحاول قطعتها على 2 باش غنورقها توريقه ساهله اللي ما تاخذ لياش الوقت بزاف. يعني الطرف الاخر رديته للبلاستيكه باش حتى هو من نبغي نحلو يعاونني في الحلان كما كتشوفوا. ودابا كنحاولوا باش نحلوها مزيان، يعني تحل بحال اللي غنورقوا الملاوي كما غتشوفوا معايا. ولهيه دايره الزبده وزيت البلديه، يعني الزبده دوبتها غير شويه وزدت عليها زيت البلديه باش غنحل.
من بعد كنحلها مزيان كما كتشوفوا. ديجا حليت الاولى جمعتها، دابا كما كتشوفوا كنزيد الاخرى اللي حليت قبل، نديرها فوق منها من بعد ما دهنت بالزبده والزيت، وكنحاول نحل مزيان، يعني نحلها تبدا يبان لي البلون دو طرافاي من التحت كما كتشوفوا، باش كتجينا من بعد مورقه، ما كتجيناش العجينه ديالنا ملكزه، يعني بحال اللي كنورقوا الملاوي. ساهله هاد الطريقه هذه صراحه ساهله، ملي كديروها كجوج كتجيكم من الاحسن. وكنبقاو هكا، ودابا غنردوها باش ترتاح لينا شويه عاد نحلوها. الا بغينا نحلوها بحال هكا ما غاديش نقدروا نحلوها ساهل ونحلوها كما بغينا حنا، نخدموا بها كما بغينا حنا. من الاحسن كنخليها شويه ترتاح عاد كنرجع ليها كما كتشوفوا. ودابا غنحاول نسرحها مزيان، يعني غنطلقها مزيان، يعني دابا اللي غنبدا نقطع وغنبدا نعمرهم، يعني خصني تسرح مزيان، تكون العجينه مورقه مزيان حتى يبان لكم بلون دو طرافاي من التحت. هذيك الساعه توقفوا عليها. ودابا كنجيب اي موس عندكم، ولا داك الموس البيتزا ولا اللي عندكم يكون ماض، يعني يكون كيقطع، وكنبدا نقطع على حسب الخبيزات اللي غندير، واش كبار ولا صغار. ودابا من بعد ما قطعتهم كاملين كما كتشوفوا جاوني كاريات بحال هكا، وكنعاود نهز كاري وكنعاود نزيد نسرحهم مزيان، يعني نسرح العجينه مزيان، وكندير الفرomاج من التحت، وكندير التعميره اللي درت قبيله اللي وجدت معكم. من بعد ما بردت مزيان وكنزيد الفرomاج من الفوق. طريقه سهله، وكنجمع العجينه من الجناب. هذيك البلاصه حاولوا تهزوا يديكم الفوق باش اللي بقات العجينه اللي بقات لنا قطعناها باش ما تكونش موسخه بالشرموله، يعني غنوليو نعجنوها من بعد كما كتشوفوا. يعني الطريقه سهله. الفرomاج من التحت ضروري ديروا الفرomاج من التحت والفرomاج من الفوق، وكتعاودوا تجمعوها كما قلت لكم في الاول، وهزوا يديكم الفوق باش العجينه اللي غتقطعوا غتبقى لكم قيقيه بحال هكا. حاولوا تقطعوا مزيان العجينه ما تبقى لكمش العجينه بزاف من التحت كما كتشوفوا بحال هكا. كنبقاو ندوروها وكنحطوها في الطبيسيل ديالها اللي غندخلوا للفران، كتكون الفران مشعول بحال اللي كطيبوا الخبز. وهادو بغيت غير نجرب الطريقه اخرى نشوف واش غتنجح ليا ولا لا. حتى هي نجحت صراحه. ملي كتكون الخبز العجينه مورقه وكتكون الشرموله اللي درنا كتكون لذيذه، راه اي حاجه كتعمروها كتجي زوينه. المهم الطريقه هذه بغيت نجرب بحال هكا ونشوف، صح حتى هما كيجيو فنين كما كتشوفوا. تنوعوا. هنا الوقت اللي كنت غنشعل باش نصور طفيته، والوقت اللي نطفيه شعلته. المهم ما تصور لكمش الدهين. دهنت انا بالصفر البيضه كما كتشوفوا كيجيو بحال هكا. الصفر البيضه وزدت ليه شويه ديال التحميره وداك الصفر البيضه وخلطته مزيان باش كيجيو حمر بحال هكا. يعني غير صفر بيضه بوحدو ما كيجيوش حمر، ضروري كتديروا شويه ديال التحميره وتخلطوا وكيرجع لكم حمر بحال هكا. يعني الطريقه اللي كاينين بزاف ما كيقولوهاش، ولكن ضروري كدار هذه مع الصفر ديال البيضه. المهم الداخل ديالو كيجي بحال هكا، يعني كان سخون ما قدرتش نحلو، كيجي بحال هكا. كيجي بصراحه فنين. انا وجدتهم من العشاء جاو فنين وخفاف، وتا الدراري يعجبوهم حيت صغيورين هكا الماكله ساهلين الماكله كما كتشوفوا. المهم هادشي اللي كاين. كنقول لكم بصحه والراحه، ونتمنى تجربوهم ويعجبوكم. وما تنساوليش بحال ديما من لايك ديالكم والبارطاج، وكنقول لكم شكرا حتى الفيديوهات الجايين ان شاء الله.